السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمود داوود ومعاذ عليان في نقطة تفتيش. وموضوعنا النهارده عن مأساة الروهينجا المسلمين. بورما أو ميانمار هي دولة تقع في جنوب شرق آسيا، كانت تحت الاحتلال البريطاني عام 1824 حتى عام 1948. تعداد سكانها حاليا حوالي 55 مليون نسمة، أغلبهم بيدينوا بالبوذية، وفيها أكثر من 135 جماعة عرقية، كل جماعة لها تاريخها وثقافتها وحتى لغتها الخاصة بها. وأكبر تجمع للمسلمين موجود في إقليم اسمه أراكان أو راخين اللي بيقع في الغرب على خليج البنغال الغني بحقول الغاز. ومهمة قوي حكاية حقول الغاز دي. إقليم أراكان بيعيش فيه حوالي 2 مليون مسلم، أغلبهم من أهل السنة، لكن الحكومة الأغلبية البوذية في بورما بترفض الاعتراف بهم كمواطنين، وبترفض حتى الاعتراف باسم جماعتهم العرقية اللي هو الروهينجا، وبيطلقوا عليهم اسم الغرباء أو البنغاليين. في عام 1982 أصدرت الحكومة في بورما قانون بعدم الاعتراف بأي شخص لا يستطيع إثبات أن أجداده عاشوا في بورما قبل عام 1823، يعني قبل الاحتلال البريطاني. وبطبيعة الحال القانون ده كان موجه بالأساس ضد المسلمين الروهينجا. ورغم عدم اعتراف الحكومة أو الأغلبية البوذية في بورما بوجود جماعة عرقية اسمها الروهينجا في إقليم أراكان، إلا أن الطبيب الاسكتلندي دكتور فرانسيس بيوكانان ذكرهم في دراسة نشرت له عام 1799 بعنوان مفردات مقارنة لبعض اللغات التي يتحدث بها في إمبراطورية بورما. وبيقول بيوكانان ما نصه: سأضيف الآن 3 لهجات يتم التحدث بها في إمبراطورية بورما، لكنها مستمدة بوضوح من اللغة الهندية. اللهجة الأولى هي التي يتحدث بها المحمديون الذين عاشوا طويلا في أراكان، والذين يسمون أنفسهم روهينجا أو السكان الأصليين لأراكان. وده بيؤكد أن المسلمين الروهينجا كانوا عايشين ومستقرين في إقليم أراكان قبل الاحتلال البريطاني لبورما بفترة طويلة. فإذا كانت الحكومة والأغلبية البوذية في بورما مش عايزين يعترفوا بسكان الإقليم كمواطنين في بورما، فالمنطق بيقول إنهم يعطوا حتى على الأقل للإقليم ده حق الاستقلال. لكن المنطق البوذي زي المنطق الصهيوني زي المنطق الأوروبي، الأرض بتاعتنا لكن الشعوب مش بتاعتنا. أراكان بالنسبة ليهم هي أرض بلا شعب، نفس منطق الصهاينة عن أرضنا في فلسطين، ومنطق الأسبان والبرتغاليين عن قارة أمريكا. وزي ما ارتكب الصهاينة المذابح ضد أهلنا في فلسطين فرج الله سبحانه وتعالى كربهم، وارتكب الإسبان والبرتغاليين المذابح ضد السكان الأصليين لقارة أمريكا، برضو البوذيين في بورما عملوا العديد من المجازر والمذابح ضد المسلمين الروهينجا في أراكان، وصلت إلى حد التطهير العرقي، ده بالإضافة إلى عمليات التهجير المنظمة. ومأساة المسلمين الروهينجا لم تبدأ اليوم، لكن مأساة مستمرة من وقت الحرب العالمية الثانية. وده اللي بيقوله البروفيسور الأمريكي وأستاذ علم الاجتماع كورت جوناثان في كتابه جرائم الإبادة الجماعية وانتهاكات حقوق الإنسان. بيقول كورت جوناثان في كتابه صفحة 263: ظل الروهينجا مخلصين للبريطانيين خلال الحرب العالمية الثانية، حتى عندما تراجع البريطانيون إلى الهند ودفعوا الثمن غاليا بسبب اختيارهم هذا، حيث قام الجيش الياباني والبرمي بتعذيب واغتصاب وذبح الآلاف من الروهينجا، وقام أكثر من 22,000 من اللاجئين بالهروب إلى الهند. وبيكمل أيضا فبيقول العلاقات البرمية الروهينجية والتي لم تكن جيدة من الأساس تدهورت سريعا. ففي عام 1948 تم تسريح المسلمين من الجيش، وتم استبدال الموظفين ورجال الشرطة المسلمين بمسؤولي الحكومة البرمية والعسكريين. تم اعتقال زعماء الروهينجا بشكل اعتباطي، ولم يسمح للاجئين الروهينجا الذين هربوا إلى الهند بالعودة إلى بورما، حيث اعتبرتهم الحكومة مهاجرين غير شرعيين، وتمت مصادرة ممتلكاتهم وإعطائها للبرميين اللي هم البوذيين يعني. بعد كده بيقول كورت جوناثان إن بعد فشل المفاوضات الدبلوماسية لجأ الروهينجا لحمل السلاح، ونجحوا بالفعل في تحقيق تقدم سريع. وبحلول عام 1949 كانوا سيطروا على شمال أراكان وطردوا البوذيين اللي استوطنوا هناك، لكن تم قمع الثورة عام 1961 وتم وضع الإقليم تحت إدارة ضباط الجيش. وبيكمل كورت جوناثان وبيقول في عام 1974 تم حرمان الروهينجا من الحق في التصويت، وأصبحت السجون في مدينتي أكجاب ورانجون معسكرات اعتقال للروهينجا الذين تم اعتبارهم فجأة مهاجرين غير شرعيين.
وبعد اضطرابات واسعة بدأت الحكومة البرمية في تنفيذ عملية التنين الملك، حيث انتشرت تقارير عن معسكرات عمل إجباري، تعذيب، اغتصاب وعمليات قتل جماعي في إقليم أراكان، حيث وضعت الحكومة البرمية خطتها لإجبار الروهينجا على ترك الإقليم. والفيديو ده جزء من تقرير تلفزيوني بيوضح خطة الحكومة والسكان البوذيين لقلب الحقائق وتصدير صورة مغلوطة عن اللي بيحصل في إقليم أراكان. All looked normal in Rakhine province, except for the heavy police and army presence. But then we arrived at what was once a bustling village. A sign reads, "No entry." Our local helper was keen to tell us that it was not just Rohingya Muslim houses that were burnt down. Around 500 people used to live in this village. We're told both Muslims and Rakhine Buddhists, but we know that it was mainly a Muslim village. The remains of a mosque over there, a bit of a giveaway. It's been burnt down too. We can also tell that people left in a hurry, some of them even leaving their shoes behind. Next door, Rakhine Buddhist houses remained intact. I went in search of some eyewitnesses. Did you see what happened? He tells me that he fled the violence when it started, but that it was Muslims who started it. A village elder wanted to speak to us. Have the Rakhine burnt any houses down? Nothing house in the Muslim house. All house is fire in all the Muslim house. No, Rakhine house. Rakhine people is no ban the Muslim house. Despite the elders' protestations, I found it hard to believe that Muslims would burn down their own mosque. What do you want to happen to the Rohingya? Rohingya have no any Rohingya. The Myanmar government have been selling the story that this is an equal fight between two opposing groups. They say that then they sent in the military to stop the violence. It's a story that Western governments have bought. They have either stayed silent or applauded the government's actions. I wondered if that was why I was allowed into the region, in the expectation that I would buy the story too. The next day, what was really happening became clearer. This is the Nazi district in Sitwe town. On first sight, the devastation is truly shocking. Like the aftermath of a war or a natural disaster, only Muslims lived here. Nearly 60,000 Muslims used to live in this area, but as you can see, it is now a wasteland. First of all burnt down, and then the military came to clear the rest away. Nothing remains. There were schools here and at least 5 mosques. Muslim shops nearby have been ransacked. All the surrounding houses are Rakhine. They have been left intact. Areas like this are scattered all across northern Rakhine state. Many tens of thousands are now homeless. وده بالإضافة للفيديو اللي حضراتكم هتشوفوه، وده لراهب بوذي من بورما، واللي بيؤكد إن المجازر اللي ارتكبها البوذيين في بورما كانت بدافع ديني مش سياسي. Sur ces images amateurs, on voit clairement un moine bouddhiste prendre part à la tuerie. Voici l'homme qui encourage ce déferlement de haine. Le moine Viratu se dit non violent, mais il traite les musulmans de chiens. Le magazine Time l'a surnommé le Ben Laden bouddhiste. Des millions de Birmans écoutent ses appels à la guerre civile. Les musulmans veulent se marier avec nos femmes. Ils vont les forcer à se convertir. Leurs enfants seront une menace pour le pays et ils détruiront notre religion. Nous devons défendre notre race. Inspirées par ces prêches, les violences se multiplient en Birmanie. Elles ont fait des centaines de morts dans plusieurs villes du pays. La haine, étouffée par 50 ans de dictature, menace de dégénérer. On parle de personnes qui sont découpées à la machette, qui sont brûlées vives dans leur maison, parce qu'ils sont Rohingyas, parce qu'ils sont musulmans. On est vraiment dans le climat qui prévalait, le climat délétère qui prévalait au Rwanda avant le mois de juin 1994. On sait aujourd'hui qu'une étincelle, une simple étincelle peut déclencher des massacres à grande échelle. يعني الدافع الديني موجود وبشدة، وهي دي الحكاية باختصار.
حبينا نرد بالحقائق دي على العلمانيين ومدعي التنوير اللي بيحاولوا يصوروا مأساة مسلمي الروهينجا على انها مجرد صراع سياسي بين طرفين اصحاب حقوق مشتركه، لكن الحقيقه زي ما شفنا انها مأساة شعب مضطهد من عشرات السنين من حكومه اغلبيه بوذيه بيحاولوا بشتى الطرق ابادته والاستيلاء على ارضه. ميعادنا بكره في نقطه تفتيش جديده قبل ربع ساعه من دلوقتي في نفس المكان هنا في نقطه تفتيش. والسلام عليكم.